لو الجزائر ربحت كأس إفريقيا، اللاعبين ما كانش راح يرجعوا أحياء. في عام 1980 كأس إفريقيا تم تنظيمها في نيجيريا، في عاصمة نيجيريا موسكو. الملعب كان معمر، كاين يقول لك 80 ألف متفرج، كاين يقول لك 200 ألف متفرج. المهم الجزائر بدات الماتش خاسرة déjà. اللاعبين كي شافوا عدد المشجعين برك بدا يدخلهم الخوف. دقيقة 2 تماركي لنا نيجيريا الأول، ومن بعد زادونا هدف من وضعية تسلل بصح تحسب، وكنا خاسرين 2-0. ومن بعد زادونا الهدف الثالث وخلاص الماتش 3-0. وفي نهاية المباراة دخلوا الأنصار للملعب بأعداد كبيرة بزاف، هذا اللي يرفد الحشيش، هذا اللي دا معاه البارة للدار، بالسيف باش داو اللاعبين الميداليات. وربما هذا هو أسوأ نهائي في تاريخ كأس إفريقيا من ناحية التنظيم. Felix Owolabi, he went out there.